عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله. في الفيديو ديال اليوم نقدم لكم واحد الكيك بالبنان كيجي هائل، فيه جوج بنانات صغيورين وفيه 20 غرام او 25 غرام ديال السكر، ما فيهش السكر بزاف وكيجي هائل لذيذ بزاف. ملي تاخذوا البنان وطول عندكم في الدار ما كيتكالش، voilà عطيتكم واحد l'astuce باش يمكن لكم تخدموا داك البنانات وما تلوحوهمش في الزبل. وغنقدم لكم في هذا الفيديو كذلك كيك marbré بدون ياغورت، كيجي هائل لذيذ، المقادير ديالو خفيفة وكيجي vraiment كيموت باللذه. كنتمنى ان شاء الله تجربوه وترجعوا لي اخبار في ال commentaire. جربوا جوج كيكات وقولوا لي كيفاش جاوكم، ساهلين ماهلين والمقادير ديالهم خفافين ظرافين. دابا نبداو مع كيكة البنان، يلا وجدوا ورقة ستيلو. تجي هائلة. ملي يبقى لكم البنان بحال هكا ما تلوحوش ملي كيطول شي شوية. درت هنايا جوج بنانات معاوطين صغار ما كبارش بزاف، غادي نزيد معاهم ثلاثة ديال البيضات. اول حاجة بعدا غادي نمعك هاد البنان مزيان مزيان تيولي بحال une sauce، ونزيد عليه ثلاثة البيضات وواحد ال vanille ونرجع معاكم. 25 غرام ديال السكر حيت البنان حلو، donc هاد الكيكه هادي ما كتبغيش تجي حلوة بزاف. زدت 25 غرام ديال السكر حبيبات سنيده، وغادي نزيد واحد المعلقة صغيرة ديال النوتيلا. هذيك النوتيلا كتعطيها واحد التعليكه زوينة، واللي ما عندوش ما يديرهاش. 50 غرام ديال الزبدة و50 غرام ديال الزيت العادية، يعني هي 100 غرام في المجموع. 20 غرام ديال الكاكاو اولا ثلاثة معلقات ديال الكاكاو مر يكون احسن. غادي نزيد 200 غرام ديال ال force، زدت جوج خمارات. voilà le cake ديالي من بعد ما كيخرج من الفران كيخرج على هذا الشكل، كيجي هائل. شوفوا ليا كيفاش عالي وزوين، ما شهيتكم فيه. donc راني انا درتو في الفران 40 دقيقة على 180 درجه. voilà شوية ديال اللوز من الفوق بحال اللي كتشوفوا، راه كيجي هائل ولذيذ. غير نوضوا صوبوه منين يخمج لكم البنان. عطيتكم فكرة زوينة. الفيديو ديال اليوم كذلك غنقدم لكم واحد le cake marbré بدون دانون بدون ياغورت، كيجي هائل ولذيذ، ما شهيتكم فيه بنكهه ال vanille والشكلاط. نتمنىكم تجربوه وترجعوا لي اخبار في ال commentaire. بقاو معايا تشوفوا الطريقة والمقادير. هنايا المقادير ديال الكيك marbré، غادي نحتاج 4 ديال البيضات، نص كاس ديال السنيده وقبيصه ديال الملحة. غنطلعهم مزيان بال batteur. كنزيد كاس لاروب ديال الزيت وكاس لاروب ديال الحليب. هنايا من الاحسن زدت ال vanille liquide واحد شوية، معلقه صغيرة تقريبا. ثلاثة الكيسان ديال الطحين ال force وجوج خمارات ديال الحلوة. غادي نشوف texture كيفاش دايرة، وإلا اقتضى الحال غادي نزيد نص كاس، هي ثلاثة الكيسان ونص طحين. غادي نقول لكم شحال بالضبط خدات معايا ديال الطحين. خدات معايا بالضبط ثلاثة الكيسان ونص طحين force. donc voilà غادي ناخذ شوية ديال الخليط، غادي نخلطو مع الكاكاو المر. صافي هنا بقيت كندير الخليط الابيض والخليط الكحل من الفوق حتى كملت le cake ديالي كامل، ودرتو في ال moule ديالي اللي دهنتو بالزبده. غندخلو الفران على 170 درجه 45 دقيقة، ونتلاقى معكم من بعد ما يوجد ان شاء الله. لا le cake ديالي كيفاش كيجي مفشفش وزوين، كلما صغرتو ال moule كلما كيجي طالع بزاف. كنتمنى تجربوا المقادير ديالي وتقولوا لي كيفاش جاكم في ال commentaire. كنشكركم بزاف، الى اللقاء.